قاعد مكشر ليه كده يا عم؟ قاعد مكشر ليه كده وعمال تنفخ قدام الناس وهي قاعده؟ ما كانش وقته النادي ده. هو ايه اللي ما كانش وقته؟ ما احنا عايزين نشم نفسنا نخرج شويه. ايه المشكله؟ شم نفسك في التلج ده يا بنتي. يعني تلج مش هنروح في حته؟ انت قاعد مكشر وقاعد متضايق واللي يكلمك ما بتردش عليه. ده وقت يا بنتي الواحد ينام فيه، الجو تلج، الجو رصاص. طب وايه يعني؟ ما انت بتخرج وتقعد على القهوه مع اصحابك وتقول انا رايح هنا وانا رايح هنا. ايه المشكله يوم يعني وقاعده فيه مع اخواتي؟ والعيال لما تتعب بيبقى ده كويس؟ طب ما العيال بنبقى قاعدين في البيت وبتتعب. قاعدين في البيت وبتتعب؟ انت مش لاقي حاجه تتحجج بيها، افرض وشك عشان ننام. لو قلت لك تعالى نروح عند امي ولا حاجه. وانا ما بروحش معاك. ما بتروحيش معايا. صح. ليه؟ ما كنت عايزك تروح الاسبوع اللي فات قلت الجو ساقع. طب كانت الدنيا بتنطط. لا والله. والله. ايه الفرق يعني الدنيا بتنطط بالتلج اللي احنا فيه ده؟ دوت فين النادي؟ فين الناس اللي في النادي؟ مفيش حد في النادي الا احنا. ايه ده؟ قوم اشرب لك حاجه سخنه. مش قايله هتعزمينا انت؟ اعزمك؟ يلا نخرج. ما لقيت الوجبات هنا غلت قوي. غلت قوي. اما نروح بقى. اما نروح. قوم اشرب لك كوبايه شاي ولا كوبايه قهوه ولا حاجه. يا ابني عيب يا ابني. يا ابني اقعد ساكت. انا عايز اخش الحمام. انا جعان. ايه؟ انا جعان. انت عايز حمام وانت جعان؟ وضعكوا فين؟ مش عارف. يلا خير، يلا اوديك الحمام وانت جعان. يلا انا دادا انا ليكم. بعدين بقول لك ايه، خلي اخواتك يلموا عيالهم معاهم، انا مش دادا ليهم. هو ايه اللي دادا ليهم؟ انا والله وديني الحمام. لا عايز ياكل يا عم. وايه؟ طب ايه المشكله؟ المشكله مش فاهم انا ايه القرف ده. فكها شويه فكها. طب ما هم بيخلي بالهم من العيال. ده انا عايز اشرب كوبايه شاي رحت لقيتها ب 40 جنيه. ب 40 جنيه؟ لما اكل بقى بجيب لك كوبايه الشاي. يلا هتعزمينا على ايه؟ خلاص. اعزمك؟ انت مش ايه يا بنتي؟ يلا ننزل والاكل عليكي. انا بقول لك كده عشان تنزل. طب بقول لك ايه؟ نعم. قوم شوف لنا وجبه البانيه اللي احنا كلناها هنا اخر مره كانت حلوه. هات ليا وليك ولا ايه؟ عليكي. ماشي. قومي يلا نمشي. نمشي؟ مش هناكل؟ ناكل يا بنت. الوجبه ب 150. 150؟ دي كانت ب 65. كانت بقى. طب شويه نبقى نمشي. يا ستي يلا الدنيا فضيت اهي، يلا نمشي. اما اخواتي يجوا مش عارفه بيشوفوا ايه والعيال بتخش الحمام. عايز اشرب كوبايه شاي. بصي ومش عارف. يلا. طب شويه بس. استنى انت اخواتك. لا خد، انا عايز لوحدي. خد والعيال يا عم.